شوف شوف الكنز مليوح في الزبل. الا كندير 15 ها هو انا فابور اصاحبي فابور. 60 اورو كتخسر في الشهر غير على هاد ال boîte ديال ال sucettes. مرني ما تشطرت باش نعمر كرشي ولا كرش ولادي. الحمد لله حتى الحيوانات اللي عطاني الله سبحانه وتعالى كياكلوا حتى كيشيط عليهم. les boîtes راه كيتعتبروا غير العشاء ديال باموكا فاميلي. حجوا ابن عمي كيديروا اورو 80. هذا انت شوف فيه كيلو 240. ها انت فيه كاع هادشي باش نوريك كاع شنو كاين. هذا راه كتاكلو غير في الليل. كنعطيها الماكلة ديال الدار وكنعطيها البيض بلدي وعاد باش كنزيد هذه. كنقول لك هاد المسائل يعني بالنسبة للناس اللي ما عندهمش تجربه مع كلاب كبار اللي كيفوتوا 40 كيلو ديال الوزن. خاصك تعول على ان الكلب ديالك راه على الاقل راه غادي ياكل 1 كيلو ونص. الا ما درتيش بحال هكا راك غادي تجوعو، ولا جوعتيها فاميليا راه تقدر تكون نتايا هو الروبا ديالو. تقول لي دابا علاش ما خويتيش ديك الطار فاميليا؟ انت كيفاش كتشوف؟ هذا حديد، هذا حديد، خاصو يمشي مع الحديد. المهم في هذه الماكلة فيها ثلاثة الانواع. هذا comme par exemple هذا حاشاكم مع فاميليا ديال الحلوف، ولكن راه كلبه هي، فهمتي؟ راه كلبه تاكل كلشي. هذاك الاحمر ديال ال beef وهذاك الاخر ديال ال poulet، يعني ديال الدجاج. وزيد عليها ال croquettes فاميليا. ال croquettes كطيح عليا القليلة قليله ديك 20 كيلو ديال شي ماركة مزيانه، فهمتي؟ Royal Canin ولا هذا كطيح عليا بديك 40 اورو. ماشي دابا déchets incinérables غنديروه هنا. شوف شنو كتلوح، شتي؟ ها انت شي حوايج كيتلاحوا عندنا هنا والله العظيم كيتباعوا في المغرب بالثمن بالثمن. المهم الطارو الزبل راه خاص بالمزرعه. عطاتو ليا l'América حل دير فيه الازبال ونجيبهم la déchetterie. كتعطيني الحق ديال 2 mètres cubes في الاسبوع، خاصة غير ب l'adresse ديال الارض ديالي اللي تابعه لهاد المحافظة. هز التبن اللي غادي يشد ليا حتى تقريبا ال mois d'avril. واه شوف معايا هادو راه les anciens guides. هذا راه فاش ما كانش GPS، ما كان لا Waze لا والو. الا ما كانش عندك هذا ما غاديش تسافر. كاين اللي ملي كيسالي القراية ديال الكتاب كيجيبوا la déchetterie. انا شنو كندير؟ كنهز le plus intéressant ليا اللي كنقراه كنساليه، نحطهم في مكتبات ديال des villages. يعني راه غير ماريو كيكونوا دايرين الناس حدا la mairie باش كيحطوا الكتب. بلاتي بلاتي، le défi de la médecine pour les plantes. بلاتي نشوفوا شنو غيعلمنا هذا الكتاب. les plantes ont un pouvoir puissant. انت فاهم لي الخير والبركة فاش كتكون داير شي pause ولا عندك شي rendez-vous كتسنى في شي salle d'attente et cetera. هذا عمره ما يعوض هادو jamais. dictionnaire ديال ال English اللي حتى هو كنت هزيتو من هذيك la benne، d'accord؟ هذا حتى هو تقريبا خديت فيه العدد الكافي ديال الكلمات. والله من نهار شديتو في يدي الا خرجت به minimum minimum بواحد العدد الكافي ديال الكلمات اللي ما كنتش كنعرفهم.